عليكم، شخباركم كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. الوغ بالنسبه للدرس ديال اليوم اللي هو لو بوا اي لا ماس. الوغ بالنسبه لهذا الدرس هذا خاصنا نديرو واحد بتي رابيل على لا ماس اللي حنا ديجا شفناها في بروميير اني كوليج. الوغ سي كوا لا ماس؟ لا ماس نشوفو في هاد لابارتي. الوغ سي كوا لا ماس؟ لا ماس دان اوبجي، نعتبرو l'objet بالنسبة لينا في هاد الحالة هي لا بوم. Alors la masse d'un objet mesure simplement de matière contenue dans cet objet. Donc هادي بالنسبة للديفينيسيون ديال la masse. Alors c'est-à-dire la masse des particules qui constituent cet objet. مثلا إلا شفنا هاد لا بوم غادي نشوفو مثلا les atomes, les molécules, alors les constituants ديال هاد l'objet. Alors بالنسبة le rappel بالنسبة la masse, alors le symbole de la masse c'est petit m, l'unité internationale c'est kilogramme et on mesure avec quoi? Avec balance. Alors هادشي بالنسبة la masse. Donc هذا هو le symbole ديال la masse. هذه هي l'unité internationale de la masse هي اللي غادي نخدمو بها في هذا الدرس. وبالنسبة l'instrument de mesure c'est la balance, soit balance électronique, soit balance de Roberval, مهم et balance en tous les cas. Alors هادشي بالنسبة un petit rappel sur la masse. Alors on passe maintenant à la partie qu'est-ce que le poids. Alors باش نفهمو le poids غادي تشوفوا معايا واحد exemple. Alors qu'est-ce que le poids؟ دابا الا شفنا في هاد الحالة نشوفوا غير هادو بجوج هاد لا بارتي. Alors qu'est-ce que le poids؟ Quand on parle du poids d'un corps, on pense à l'action attractive que la Terre exerce sur tous les objets matériels de son environnement. Par exemple, اعتبرنا هاد l'objet دونك هذه هي لاكسيون اتراكتيف، ولا اعتبرنا واحد لوبجي كاين هنا حتى هذه غادي تكون هي لاكسيون اتراكتيف انسي دو سويت. دونك هذه هي التفكير اللي غادي يمشي بان لو بوا دان كور هو واحد لاكسيون اتراكتيف que la Terre exerce sur tous les objets matériels de son environnement. Donc le poids d'un corps est essentiellement dû à l'action attractive de la Terre. Non, mais pas uniquement. Elle est due également à l'action des autres astres. Par exemple, la Lune. Alors, la Lune attire les objets de son environnement. Par exemple, la Lune l'action attractive. Donc اي اوبجي غادي يكون فوق لا لون حتى هي غادي تكون عنده واحد لاكسيون اتراكتيف، ماشي غير بالنسبه لا لون، بالنسبه مثلا خدينا مارس، خدينا جوبيتر، اي بلانيت حتى هي براسها غادي تكون عندها واحد لاكسيون اتراكتيف. دونك هادشي اللي بغيتكم تفهموا مزيان، بان لاتراكسيون ماشي بالضروري تكون ما بين تير و اوبجي، ماشي بالضروري تكون ما بين تير و اوبجي، نو، تقدر تكون ما بين مثلا شي استر مع اوبجي. غير حنايا هاد لاتراكسيون تير اوبجي راها ان كا بارتيكولير دون انتراكسيون غرافيتاسيونيل. دونك هادي اللي بغيتكم تفهموا مزيان، بان لاتراكسيون تير اوبجي غير واحد لو كا، حاله بالنسبه لانتراكسيون غرافيتاسيونيل. دونك غادي تشوفوا العام الجاي ان شاء الله غادي تشوفوا غرافيتاسيون انتر مثلا شي بلانيت مع بلانيت اخر، يعني ماشي بالضروري تكون تير و اوبجي، يقدر يكون ما بين تير ولا لون، ما بين لو سولي ولا تير، ما بين لا تير ولا لون، المهم انسي دو سويت. المهم غادي تكون واحد الانتراكسيون غرافيتاسيونيل. الوغ هادشي بالنسبه لا بارتي ديال واحد ديفينيسيون ديال لو بوين، واحد ديفينيسيون بسيط. الوغ بالنسبه لوبجيكتيف اللي حنا خصنا نعرفوه ديالنا الاول هو نعرفوا لي كاركتيرستيك.
Alors, on passe à la partie des caractéristiques. Alors, باش تفهموا معايا les caractéristiques مزيان. Par exemple, غادي ناخذوا واحد l'objet. مثلا هاد لا بيرسون اللي تشوفوا دونك غادي نعتبروا هاد لوبجي. دونك هاد لوبجي في هاد الحاله غادي يكون عندنا بالنسبه لينا حنايا هو الغوسيفور، يعني هو اللي غادي يتاثر بلا تير. دونك ولا تير غادي تكون هي لاكتور. دونك بالنسبه لينا دابا هاد لوبجي هذا بغينا نعرفوا لي كاركتيرستيك دو بوا ديالو. alors le poids d'un corps, on commence par point d'application. حيت هو le poids c'est une force, donc automatiquement هو غادي يكون عنده 4 caractéristiques. On commence par point d'application. Alors بالنسبه للpoint d'application ديال le poids, toujours c'est le centre de gravité. Alors toujours c'est quoi? C'est le centre de gravité. Alors باش تفهموا معايا هاد le centre de gravité انا غادي نوريكم واحد بعض الاشكال الهندسيه اللي غادي ان شاء الله تقدروا تفهموا بها لو سونتر دو غرافيتي. باغ اكزومبل ولا خدينا هاد لو سوليد هوموجين او بيان هاد لو سوليد او بيان واحد من هاد لي سوليد، غادي نلاحظوا بان لو سونتر دو غرافيتي هو لو سونتر دو سيميتري. دونك هاد لو سونتر دو غرافيتي ديال هاد لي سوليد هو لو سونتر دو سيميتري، او بيان تنقولوا ليهم لو سونتر جيوميتريك. دونك هادو تيتسموا لي سونتر جيوميتريك اللي هي لانترسيكسيون دي دياغونال. alors هادو هما لي دياغونال، دونك تنقولوا ليهم لانترسيكسيون دو كوا دي دياغونال. alors لا شفتوا معايا هاد لو تريونغل، المهم لا شفنا هاد لو تريونغل في هاد الحاله لو سونتر دو غرافيتي راه هي لو بوين دو كونكور دو كوا دي ميديان. alors ديجا نتوما تعرفوا تسموا لي ميديان ديال تريونغل. alors تناخذوا السومي تناخذوا لو ميليو ديال لو كوتي اوبوزي، دونك تنحصلوا على هاد البوين تتسمى سونتر جيوميتريك ou bien centre de quoi de gravité. alors هذه بالنسبه للبوين دابليكاسيون. دونك غادي نعاودو نرجعوا لي كاركتيرستيك. alors دابا في هذه الحاله شكون هي البوين؟ alors شكون هي في هذه الحاله البوين دابليكاسيون ديالنا بالنسبه لهاد لوبجي؟ غادي تكون هي centre de gravité. alors le symbole de centre de gravité c'est la lettre G. G majuscule, c'est pas G minuscule. alors G minuscule c'est l'unité de la masse, c'est-à-dire gramme, ou bien غادي نشوفوا petit g عندها معنى اخر. alors بالنسبه le point d'application c'est toujours grand G. donc هذا هو le centre de gravité ديال le poids, c'est-à-dire le poids ديال هاد le corps اللي عندنا. on passe deuxième caractéristique, c'est quoi? c'est direction, ou bien تسميوه la ligne d'action ou bien droite d'action. donc هادو كلهم تسميوهم بالنسبه للديريكسيون. alors بالنسبه للديريكسيون est toujours vertical. alors il est toujours comment? vertical mais passe par G. par exemple là كان هو le centre de gravité هنايا، alors غادي يكون هذا هو الفيرتيكال qui passe par G. باش تفهموها مزيان par exemple تنعتبر بان هذه سيغمون وهذه تتكون دائما toujours un angle droit par rapport à la surface de la terre. par exemple جبنا عاوتاني اوبجي اخر لهاد الجهه، في هذه الحاله غادي يكون فيرتيكال، غنعتبروا هنايا بحال عندنا سيغمون وهنا angle droit. donc toujours vertical toujours vertical. جبنا شي اوبجي اخر عاوتاني كذلك هنايا غادي يكون vertical. donc بالنسبه direction c'est la verticale. ولكن باش نكتبوها صحيحه 100% سنكتبو la verticale qui passe par G, qui passe par G, c'est-à-dire le centre de gravité. on passe à troisième caractéristique, c'est le sens. alors في هذه الحاله le sens c'est vers le bas، يعني تمشي le centre de la terre toujours vers le bas. finalement عندنا l'intensité ou bien la valeur de l'intensité. alors بالنسبة la valeur se mesure avec quoi? avec le dynamomètre. alors غادي نحاول نوريكم le dynamomètre. alors هذا هو
دونك هذا هو لو دينامومتر كيما تشوفوا حنا ديجا شفناه في الكور في الدرس ديال لي فورس. الوغ نديرو واحد رابيل على الدينامومتر كيفاش نحسبوا به. الوغ بالنسبه للدينامومتر تنشوفوا اول حاجه تنشوفوا هاد ليشيل. الوغ مثلا هنايا عندنا فوا 0.1 دونك ملي غادي نبغي نخدم لو بوين سيتادير لانتونسيتي في هاد الحاله ديال لو بوين الوغ غادي نكتب بي مي سون فيكتور. دونك تنكتبوا فيكتور بالنسبه لا فورس مثلا نبغيو مثلا نصايبوا لو بيلون دي فورس ولكن بالنسبه لانتونسيتي توجور تنحيدوا هاد الفيكتور. الوغ تنكتبوا بي ايت ايغال الوغ تنشوفوا ليغوي فين وقفات مثلا وصلت لعند 5 غادي نجيو غادي نديرو 5 فوا 0.1 الوغ سيتادير هي 0.5 نيوتن. خلاص نتوما تعرفوا بان نيوتن هو لونيتي دو لا فورس. دونك تنجيو تنديرو بي est égal à 0.5 نيوتن. الله يعطيكم الضا سون فيكتور حيت هو انتونسيتي سيتادير لا فالور ما تنديروش الفيكتور. دونك منين تيكون عندنا هانتوما مني تكون عندنا هنايا مني تكون عندنا 0.1 او بيان 5 المهم ملي تيكون عندك شي عدد من غير 1 ضروري خاصنا نضربو فيه. ولكن ولا كانت عندك 1 او بيان غير عندك تو سامبلومون غرانتين مثلا سيتادير نيوتن نو ديك الساعه تنجيو نيشان تنكتبوا بي ايت ايغال مثلا ليغوي وقفت عندنا هنا غادي نديرو مثلا 10 نيوتن tout simplement. Alors هادي بالنسبه لا بارتي ديالاش ديال لانتونسيتي. alors غادي ندير واحد بتي رابيل بالنسبه les caractéristiques je répète. alors بالنسبه les caractéristiques le centre ou bien point d'application c'est le centre de gravité G. La direction ou bien la ligne d'action c'est la verticale qui passe par G. alors le sens toujours vers le bas. Et l'intensité se mesure. Donc, هنا علاش أنا خليتها خاوية لأن هاد l'intensité سوا تنحسبوها بالدينامومتر كما وريتكم ياك وتنشوفوا الطريقة خصنا ننتبهوا ليشيل او بيان تنحسبوها بواحد لا ريلاسيون اللي حنا غادي نشوفوها ان شاء الله في لا بارتي الثانيه ديال الكور. دونك لا فالور ماشي دائما تعطيونا مثلا في التمرين ونخدموها بدينامومتر لا نقدروا مثلا نخرجوها غير واحد لا ريلاسيون فيزيك. دونك هادشي بالنسبه لي كاركتيرستيك نتمنى تكونوا فهمتوها. الوغ باش نديروا واحد الفرق ما بين لا ماس و لو بوا. دونك غادي نديروا واحد شويه الفرق ما بين لا ماس و لو بوا. الوغ الفرق اللي كاين ما بين لا ماس و لو بوا ان لا ماس se mesure avec quoi? Avec la balance. Mais le poids ou bien la force qu'exerce une planète sur les objets proches, alors باش تنعبروها تنحسبوها بان دينامومتر. Donc la masse avec la balance, le poids avec quoi? Le dynamomètre. Donc هذا هو le dynamomètre. هنايا بالنسبة l'unité ou bien le symbole de la masse c'est petit m. Alors هنايا le symbole de poids بالنسبة la force c'est P vecteur. Alors هذا بالنسبة le poids. Alors بالنسبة l'unité internationale c'est quoi? kilogramme. وبالنسبة l'unité c'est newton. Donc هادشي نبغيكم تشدوه ان شاء الله مزيان. وحاجه اخرى لاحظوا معايا بالنسبه للهضره اللي قلت لكم في الاول بان لو بوا ما تيقتصرش غير على لا تير. هانتوما لاحظوا معايا كاينه حتى سور لا لون. داكشي باش خصكم تفهموا بان لاتراكسيون ديال تير اوبجي راها غير ان كا بارتيكولير دون انتراكسيون gravitationnelle. لاحظتوا بان هنايا براسو لا لون اتير هاد لوبجي اللي هو لو كافي. الوغ هادي بالنسبه لا بارتي ديال لو بوا
واحد définition ديال le poids et la définition de la masse.